اخي الكريم، ما هو شعورك تشد 240 مليون في يدك كيما هكايا؟ خاوتنا اللي راهو يشوفوا في الفيديو هذايا، واش رايك في هذا 240 مليون؟ est-ce que تحقها هكذايا riche ولا تحقها في يدك la droite liquide؟ هيا خاوتنا، les commentaires، قول لي في commentaire كيفاش تبغيها.